تصوروا ما ناش وحدنا في اليونيفرس، وتصوروا كان فما كائنات فضائية في بلاصة أخرى وكانوا موجودين كيفاش نقولوا اللي هما أشرار وإلا طيبين. هوني فما زوز أفلام من بين برشا حاولوا يجاوبوا على السؤال هذا. الفيلم الأولاني واللي هو إي.تي، فيلم خرج عام 1982 من إخراج ستيفن سبيلبرغ. فيلم ياسر سمباتيك، حاولوا يجسدوا فيه العلاقات الإنسانية اللي تجم تكون بين الكائنات الفضائية والهيومن بينجز، مثلا علاقات الأخوة، المحبة إلى آخره. الفيلم الثاني واللي هو آلين The Covenant. لا فيلم آلين In Space No One Can Hear You Scream، فيلم خرج عام 1979 من إخراج ريدلي سكوت. فيلم عظيم برشا يعيشك في أمبيونس متاع ستريس غير عادية، والفيلم هذا يعمل عرض مثالي للوحشية متاع الكائنات الفضائية اتجاه الإنسانية. باي ذا واي هذوما الجيم ادابتيشن متاع زوز أفلام، هذا إي.تي اللي خرج عام 1982 وهذا آلين ايسوليشن اللي خرج عام 2014. دونك من غير ما نطول عليكم في الحلقة هذه باش نحكيو على صحيبنا الآلين AKA الكائنات الفضائية. شنو هو الفيرمي بارادوكس وشنية هي دريك ايكويشن؟ عام 1950 عمك انريكو فيرمي كان مبنك مع الشلة متاعو يحكيو في موضوع وجودية الكائنات الفضائية في كواكب أخرى and is it possible or not. هالموضوع هذا زاد تعمق، هذا درب التبانة وهذوما other galaxies وهذا اليونيفير اوبسيرفابل اللي فيه بما يقارب 100 مليار جالاكسي، وكل جالاكسي فيها بين 100 مليار و100 تريليون اتوال. واو. في الاسباس هذا الكل جا فيرمي يسأل روحه، يا الزاحي ما فما كاين نحنا في هاليونيفيرس هذا الكل وكاين فما كائنات فضائية موجودين، تي وين مخبيين هالزري؟ علما انه حاليا بالاسtronomical اوبزرفيشن ورينا اللي فما برشا نجوم كيف الشمس يدوروا بهم كواكب وين الظروف الفيزيائيه تجم تكون ملائمه باش الحياه تظهر وتتطور وتولي كيف كوكب الارض. مثلا عام 2015 النازا لقت بلانيت في كبر الارض وظروف العيش فيها تجم تكون ملائمه. اسم البلانيت هذه كيبلر 186 اف، وفما برشا كيفهم مرميين بارتو دون ليسباس. المشكله واللي يزيد ذا فيرمي بارادوكس اكثر تعقيدا هو اللي انه في العوام الاخرى هذه الكل ما ديتكتينا حتى signs of life or any intergalactical communication. قدك شي تعبر في اللونجلي. زيد شويه عام 1961 جاها السيد فرانك دريك صنع خرمه معروفه اسمها The Drake Equation وتشبلت بالفيزا هذية. معلم شنية الخرمة هذية؟ بجاه ربي تلف روح. بريف من غير ما ندخل في العشاء متاع ليكواسيون هذية and the Drake number يحاول يحسب لنا عدد الحضارات الموجودة خارج كوكب الأرض. وكان تحبوا تعرفوا أكثر على لي بارامتر متاع ليكواسيون دو دريك نفيتيكم أنكم تشوفوا الباج ويكيبيديا، تجموا تلقاو تفسير متاع كل تيرم، وننصحكم أنكم تشوفوها خاطر حاجة انتريسونت على الآخر. anyway حسب الفورمول هذية اون برانسيب لازمنا نلقاو 10 civilization around us، وهذا في أخي بالحالات. المشكلة كما قلت لكم بكري ما لقينا حتى سيفيليزاسيون، وهوني خرجوا برشا نظريات يجاوبوا على البارادوكس هذايا. باش ناخذ 3 ثيوريز معروفين برشا. الاولى واللي هي اكثر واحده تعيسه اللي من فما كان الهيومن بينجز في اليونيفيرس هذا الكل، يعني انا وانت ونحن كائنات تعيسه وحيده موجوده في كوكب الارض في سبيس طوله قد شريطه هكاكا بدون حتى سبب. الثانية هي أن ما نعرفوش نتواصلوا مع الكائنات الفضائية. الليتل اكزامبل الحيوانات عايشين معانا من زمان الزمني وما نجموش نحكيو معاهم. فما فيلم اسمه Arrival يفسر بالباهي the communication barriers اللي تصير بين الالينز وبين الانسان، يعني من الاخر ما نحكيوش فرد لغة. الثالثة اللي فما a super strong alien civilization تعس علينا وعلى اي intelligent life form. كي اي حضارة توصل لمستوى ذكاء يخوف يجيو هالجماعة هذوما ويفتقونا من بعضنا باش يبقاو هما اقوى سيفيليزاسيون موجودة في اليونيفرس الكل. بون يقعدوا الحكايات هذوما الكل theories and fictions، وفما millions and millions of story اللي يحاولوا يجاوبوا على الفيرمي بارادوكس كحل وسط مادامنا ما لقيناش any other intelligent life form. كيفاش نعرفوا اللي الالينز اشرار ولا طيبين؟ نفترضوا توا اللي الكائنات الفضائيه موجودين. خايا احول. السؤال المطروح كيفاش نعرفوا اللي هما باهين والا خايبين؟ سلفوا 10,000 وتفكرني كان رجع حالك. خذ العلم من ريوس الكرم، اسأل المجرب ما تسألش طبيب. بغيف الافلام ديما يوريونا اللي الالين خايبين واشرار، اما السؤال علاش؟ صحيح انه الفيلم اللي فيه برشا اكشنز ورعب هو الفيلم اللي يتباع برشا باش ينجح في البوكس اوفيس، وما نتصورش انه فيلم فيه لوف ستوري بين الين وانسان باش ينجح ويلقى جمهور كبير برشا، ولو انه حتى اللوف ستوري اللي ريناهم في ستار وورز، ستار تريك اور وات ايفر ديما الكاركترز يكونوا اكثريتهم هيومن بينجز ولا حاجات يشبهونا. anyway بيوند اكشنز الالين نجموا نقسموهم في زوز جروبات باش يلعبوا طرح هاند
الجروب الاولاني اللي هو aliens ينتميوا الى عالم الحيوان، والجروب الثاني هو اللي عنده ذكاء خارق كيف الانسان مثلا. نعرفوا في الانيمال وورد الغريزه نتاعهم هي السرفايفل انستينكت، ايذا كان حيوان لاحم ولا حيوان عاشر. اي حيوان يحس روحه في خطر باش يدافع على روحه ويقتل اي حكايه يشوفها مخطره بالنسبه ليه، كيف مثلا فيلم الين التيميتلي ما عنده حتى مشكله مع الانسانيه، اما يقتل فيها على بعضها خاطر خايف منها ويحمي في روحه وفي صغاره. بون تحمي في روحك اما الجروب الثاني نتاع الذكاء الخارق كيفنا نحن الهيومن بينجز، فما الباهين وفما الخايبين. ان فاكت الالينز حسب الجولز نتاعهم كان الكائنات الفضائيه اللي طحنا بهم تشوفنا حاجات تافهين وحاجتها جوست بالانرجي موجوده بكوكب الارض، يا يردونا الكلنا عبيد كيف فيلم اوبليفيون وننصحكم تفرجوا فيه بتاع توم كروز، يا يقتلونا الناس الكل على بعضها. يعني كيفنا نحن رينا حياه الحيوانات تافهه ولينا ندمروا في الموطن الطبيعي نتاعهم. In the other hand كان الكائنات الفضائية اللي باش نطيحوا بهم our explorers كيفنا نحنا نجموا وقتها نعملوا intergalactical relations، وعلاش ليه ما نصنعوش the most cantina. بون كما فسرت قبيله everything depends on how aliens sees us، وهوني ستيفن هاوكينج يقول ماذا بينا ما نقربوش للالين لايف، خاطر كان نشلقوا بهم ولا شلقوا بينا سواء نحن باش نجيبوا لهم الضرر سواء هما باش يجيبوا لنا الضرر. فما فيلم تحفون برشا اسمه ستار شيب تروبر يفسر البورديل اللي صار بين الالينز والهيومن بينجز، وننصحكم برشا انكم تتفرجوا فيه رغم انه قديم والفيجوال افكتس نتاعهم قديم. بحاجه طياره. شنو هي حكايه اريا 51؟ هي ساعه على ساعه تلقى في الانترنت تصور ولا فيديوهات نتاع UFOs AKA الصحن الفضائي جاني لكوكب الارض والدنيا باش توفى الخ الخ، وتنجموا تتفرجوا على الفيديو نتاع اوتر فور مور ديتيلز. تزيد تغرق شويه تلقى كونسبيراسي ثيوريز نتاع الولايات المنفصله الامريكيه واللي هما يخبيو علينا الاكزيستنس نتاع الالينز واللي اوباما از ريبتيليان اكسترا اكسترا. باترون كان اوباما ريبتيليان مالا هذا شنو؟ I was born in downtown Tunis called Centerville. Astaghfirullah, scientifiquement impossible. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. حاسيلو من غير ما تقلقوا ريحكم برشا، الحكايه هذوما الكل انتوكس وتفابريك ما عنده حتى سنس، وكما قلت قبيله انت النوم ما عندنا حتى ربع كوميونيكيشن مع الالينز. يمين علاش فما عباد مصدقه الحكايه هذيا؟ في الحقيقه المخ نتاعنا ضعيف برشا وفي ساعه ما ناثروا فيه، وفما ساينتيفيك ستاديز تعاملوا حول الموضوع هذايا. ان فاكت عام 2012 مجموعه من العلماء خذوا مجموعه من الطلاب ما عندهم حتى مشكله قضائيه، يعني كما نقولوا البيت روا نتاعهم نظيف، حتى مشكله زيرو داث، هزوهم كم كوا باش يعملوا لهم تحقيق وباش يتهموهم اللي هما مشاركين في جريمه قتل، ساشون كو الجريمه هذه ما فهمش منها. من الاول ما صدقوش الحكايه وقعدوا يدافعوا على رواحهم خاطر هما في الحقيقه بريئين، اما بشويه بشويه من جرة البريشر كيف العياط والضرب والريكورنس افكت، يعني قعدوا يعاودوا لهم 1000 مره اللي هم مورطين في الجريمه، 70% من الجروب هذا يستعرف اللي هو مشارك في الجريمه هذه. ولا ومش هذا اللي يوقف لك مخك، السايد انهم يستعرفوا بحاجه ما عملوهاش، يزيد يعطيوك دي ديتيل كيفاش صارت جريمه القتل، شنو هما لي زوتي اللي استعملوهم، وشكون اللي مشارك معاهم اصلا في جريمه القتل. وما تنساش من الاول الجريمه ما فماش منها في الدنيا، وجماعه الكل هذوما البيت رو نتاعهم نظيف. اقسم بالله العظيم شوكي، اقسم بالله العظيم شوكي. كي نعملوا بروجيكسيون الحكايه هذه على الموضوع نتاعنا، فما عباد من كثره من اللي تسمع باليو اف اوز aliens and all the shit around، فما جماعه وقع تشويه الذاكره نتاعها وماشي في بالها بالرسمي شافت aliens ولا دخلت معاهم in communication. الحكايه هذه تتسمى false memory، فما جماعه يسميوها مانديلا افكت، اما لا علينا، يعني عملوا كيما شحال كذبوا كذبه وصدقوها. المهم concerning area 51 فما برشا كريبي باستا تنجموا تلقاهم في الانترنت، اما هات الرسمي عام 2013 السي خرجت ان اوفيشال ريبورت وقالت اللي area 51 does exist. يوبي، اما لا فيها لا يو اف اوز لا aliens لا حد شيء، جوست هي قاعده عسكريه سريه. شوف عادك الباس قداش السريه الناس الكل سامعه بها. يب الميليتري بيز كانوا يعملوا فيها ديز اكسبيريونس كونفيدونسيال كيف التجارب على الطائرات الحربيه بي 2 و اف 117 اللي برشا مرات عباد ماشي في بالها اللي هذاك هو صحن فضائي، خاطر في الوقت هذاك الديزاين والفورمه نتاع الطياره هذه كان بيزار برشا، يعني نحكي الكل بولشيت. حاسينهم من الاخر لا فما لا الينز ولا يخبيو عليك في شيء، ولا الفيناتي ولا بسيكو ولا راس الثوم. شنو عملنا باش ندخلوا اون كوميونيكاسيون مع الالين؟ عملنا الزيت
ملي اكتشفنا ذا راديو ويفز وكيفاش نستعملوهم ولينا حاطين راديو تلسكوبس مقبلين على some areas in space to detect any foreign communication. بون صحيح ما لقينا حتى شيء حتى لتو، اما عملنا برشا اكتشافات عظيمه كيف ذا ديب سبيس. من بعد بعثنا 2 سبيس بروب فواياجر 1 and فواياجر 2 اللي حاطين فيهم برشا عفسوسات اللي يخليونا نتواصلوا مع الالينز. وهوني نطلب من سي جرمانه يعمل لنا فيديو على الحكايه هذيا ويزيد يتوسع في الموضوع هذايا. جرمانه قدم نعلم شويه وطورنا الليزر تكنولوجي وولينا نحاولوا نتواصلوا باستعمال التكنولوجي هذيا to get in touch with intelligent life على خاطر الليزر اسرع واكثر دقه. دونك لحد الان اي كوكب نشكوا فيه انه فيه كائنات فضائيه ونبومبارديوه بالميساج اما ما جينا حتى ريبونس. الإجابة الوحيدة والمقنعة بالنسبة لي أنا اللي قاعدين نهولوا في رواحنا بالفارغ، يعني تنجم تكون هالتكنولوجي نتاع الراديو والليزر اند اكسترا تكونوا اوبسوليت بالنسبة للالينز، والا هما مازالوا متأخرين ما يعرفوش معناتها لا راديو لا ليزر لا زحل وعايشين في العصر الحجري، والا أصلا التكنولوجي نتاعهم مختلفة تماما على التكنولوجي نتاعنا، ما عندناش فرق تكنولوجي لانجويج. هكا لي زون باي.